تتساءل العديد من الأمهات الحوامل عن شعور المخاض وإلى متى سوف يستمر، وكيفية معرفة ما إذا كانت هذه العلامات هي علامات الولادة الطبيعية أم إنذار خاطئ. تختلف كل ولادة، لذلك من الصعب التنبؤ بالإجابات على هذه الأسئلة، لكن معرفة علامات المخاض التي يجب البحث عنها سوف تساعد في توفير أدلة على أن الوقت قد حان لمقابلة طفلك، بما في ذلك التقلصات القوية والمتكررة والعرض الدموي وآلام البطن وأسفل الظهر وكسر الماء. تشمل العلامات المبكرة الأخرى على اقتراب موعد الولادة في أي مكان من أي شهر إلى ساعات قليلة من المخاض النشط، وهي قطرات من الماء، يبدأ عنق الرحم في الاتساع، تقلصات وآلام الظهر المتزايدة، المفاصل الفضفاضة، الإسهال، التوقف في زيادة الوزن، التعب وغريزة التعشيش. إن المخاض هو عملية الولادة تبدأ بانقباضات الرحم واتساع عنق الرحم، تنتهي بولادة الطفل. مع اقترابك من موعد الولادة قد تبدأين في ملاحظة بعض العلامات الجسدية الدقيقة التي تدل على أن المخاض قادم قريبا، ثم قد تلاحظين علامات المخاض المبكر في أي مكان من ساعات إلى أيام قبل الانتقال إلى المخاض النشط وولادة الطفل. إن علامات المخاض من المحتمل أنك دخلت في مخاض حقيقي حتى إذا لاحظت العلامات التالية، لكن استشيري طبيبك دائما للتأكد. التقلصات القوية والمتكررة، سوف تعرفين أنك تعانين من انقباضات المخاض الفعلية بدلا من ممارسة انقباضات بيركستون هيكس، وهي المخاض الكاذب، من خلال تقييم توتر الألم وشدته وموقعه. إذا لم تكوني متأكدة فاسألي نفسك هذه الأسئلة: هل الانقباضات متباعدة بشكل متساوي؟ يتم تباعد انقباضات الحمل الحقيقية على فترات منتظمة وتصبح أكثر ومتكررة مع مرور الوقت. ما هي مدة الانقباضات؟ تستمر تقلصات الحمل الحقيقية لمدة 30 إلى 70 ثانية لكل منها. هل الانقباضات قوية؟ تزداد الانقباضات والتقلصات الفعلية مع مرور الوقت ولا تخف. قد لا تتمكني من المشي أو التحدث خلال تقلصات المخاض بمجرد تقدمها. قد تلاحظين نزول قطرات من الدم. قد تلاحظين فقدان سدادة المخاط الفلين الذي يغلق الرحم عن العالم الخارجي. يمكن أن تخرج في قطعة واحدة كبيرة تبدو مشابهة للمخاط في أنفك أو الكثير من الصغار. على الرغم من أنك قد لا تحصلين على لمحة عنها على الإطلاق، إن بعض النساء لا تفقدها قبل الولادة. في الأيام الأخيرة قبل المخاض سوف تلاحظين على الأرجح إفرازات مهبلية متزايدة أو سميكة، يطلق عليها الإفرازات السميكة الوردية. اسم العرض الدموي هو مؤشر جيد على أن المخاض وشيك. العلامة الثالثة هي آلام البطن وأسفل الظهر. قد تشعرين وكأنك تعانين من تقلصات قوية في الدورة الشهرية أو اضطرابات في المعدة أو ضغط بطني منخفض. قد تشعرين أيضا بألم في أسفل الظهر يمتد إلى الساقين. لن يختفي هذا الألم إذا غيرت وضعيتك. كسر الماء، في حين أنك قد تعتقدين أنك سوف تعلمين أنك في المخاض فقط عندما ينفجر مياهك في منتصف موعد عشاء رومانسي. هذا سيناريو غير مرجح للغاية. بالنسبة إلى معظم النساء تتمزق الأغشية ويتسرب السائل الأمنيوسي بعد أن بدأت أعراض المخاض الأخرى بالفعل، ولن تفقدي كل شيء بالضرورة في تدفق كبير واحد. أيضا بالنسبة إلى بعض النساء يبدو نزول الماء وكأنه قطرة صغيرة. إن نزول ماء الرحم في الواقع أحد العلامات الأخيرة للمخاض الذي تعاني منه معظم النساء، ويحدث بشكل طبيعي في حوالي 15% من الولادات أو أقل من ذلك، لذلك لا تعتمدي عليه كعلامة محددة على المخاض. إن العلامات المبكرة للمخاض قريبة لكنها لم تبدأ بعد. ابحثي عن علامات المخاض المبكرة جدا والمعروفة باسم أعراض ما قبل المخاض، والتي يمكن أن تحدث في أي مكان من شهر كامل أو أكثر إلى مجرد ساعة أو نحو ذلك قبل بداية المخاض النشط. إذا كنت أما لأول مرة فتوقعي أن ينزل طفلك أو ينزل إلى حوضك قبل أسابيع قليلة من بداية المخاض، عادة قبل أسبوعين إلى 4 أسابيع، لكن يمكن أن تختلف. في الولادات اللاحقة لا يحدث هذا البرق غالبا حتى تكون في مرحلة المخاض حقا. يتخذ طفلك وضعا يسمح له بالخروج من الناحية المثالية. يكون رأسه إلى أسفل ومنخفض وليس في وضع المقعدة.
قد تشعرين وكأنك تتجولين أكثر مما كنت عليه في هذه اللحظة، وربما لا تزالين تعانين من التبول المتكرر، كما لو كنت على الأرجح في الثلث الثالث من الحمل، لأن رأس الطفل يضغط الآن على مثانتك. الخبر السار هو أن لديك مساحة أكبر للتنفس، لأن طفلك الصغير يتحرك بعيدا عن رئتيك، كما يبدأ عنق الرحم في الاتساع، فيستعد عنق الرحم للولادة. يبدأ في التوسع والانفتاح والارتخاء الرقيق في الأيام أو الأسابيع التي تسبق الولادة. في الفحوصات الأسبوعية في المنزل خلال فترة الحمل قد يقوم مزودك بقياس وتتبع الاتساع والدم من خلال اختبار داخلي، لكن كل شخص يتقدم بشكل مختلف، لذلك لا تثبطين عزيمتك إذا كنت تتمددين ببطء أو لم تتوسعين على الإطلاق. تقلصات وآلام الظهر المتزايدة. قد تشعرين ببعض التشنج والألم في أسفل الظهر والفخذ مع اقتراب المخاض، خاصة إذا لم يكن هذا حملك الأول. تتمدد عضلاتك ومفاصلك وتتغير استعدادا للولادة. المفاصل تكون فضفاضة طوال فترة الحمل، تسبب هرمون الحمل ريلاكسين في ارتخاء الأربطة قليلا. قبل أن تذهبي إلى المخاض قد تلاحظين أن المفاصل في جميع أنحاء جسمك تشعرين بضيق أقل قليلا وأكثر استرخاء. إنها مجرد طريقة طبيعية لفتح حوضك لراكبك الصغير ليشق طريقه إلى العالم. الإسهال. مثلما تسترخي عضلات رحمك استعدادا للولادة، كذلك تسترخي عضلات أخرى في جسمك، بما في ذلك تلك الموجودة في المستقيم، ويمكن أن يؤدي ذلك إلى حدوث إسهال سابق، كما لو أن إسهال الحمل المستمر الذي تعرضت له لم يكن سيئا بما يكفي. على الرغم من أنه مزعج إلا أنه طبيعي تماما. فقط تأكدي من الحفاظ على رطوبتك، وتذكرين أنها علامة جيدة. توقف زيادة الوزن. غالبا ما تتراجع زيادة الوزن أثناء الحمل في النهاية، حتى أن بعض الأمهات اللاتي سوف يخسرن بضعة أرطال هذا أمر طبيعي ولن يؤثر على وزن طفلك عند الولادة. لا يزال يكتسب، لكنك تنخفضين بسبب انخفاض مستويات السائل الأمنيوسي والمزيد من فترات الراحة في الحمام، ربما زيادة النشاط. التعب وغريزة التعشيش. انتظري دقيقة، هذا هو الثلث الثالث أم الأول بين المثانة النشطة والتعب المتجدد. قد تشعرين أحيانا وكأنك تسافرين إلى الخلف في الوقت المناسب. يمكن أن يؤدي هذا البطن الكبير الحجم إلى جانب المثانة والأعضاء الأخرى المضغوطة إلى صعوبة الحصول على نوم جيد ليلا خلال الأيام والأسابيع الأخيرة من الحمل. لذلك قومي بتجميع تلك الوسائد وأخذ قيلولة عندما تستطيعين إذا كان ذلك ممكنا، هذا إلا إذا كنت تشعرين بعكس النعاس الشديد. تحصل بعض الأمهات على دفعة من الطاقة تعرف باسم غريزة التعشيش مع اقتراب عيد ميلاد طفلهن، ولا يستطيعن مقاومة الرغبة الملحة في تنظيف وتنظيم كل شيء في الأفق. لا بأس بذلك أيضا طالما أنك لا تبالغين في ذلك. ما زلت تشعرين أنك لن تعرفين متى تعلنين أن وقت المخاض قد حان والاستعداد لمقابلة طفلك. حاولي ألا تشددي على ذلك. سوف تقابلين الطبيب أو ممرضة التوليد بشكل متكرر الآن، سوف تساعدك على اكتشاف جميع القرائن المهمة. إذا كنت تعتقدين أنك في طريقك إلى المخاض، من المحتمل أن ينصحك الطبيب بما يجب عليك فعله عندما يقترب موعد ولادتك، وتعتقدين أنك تعانين من تقلصات منتظمة. على سبيل المثال اتصلي بالطبيب عندما يفصل بينهما 5 دقائق تقريبا ساعة على الأقل. لن تكون انقباضات المخاض متباعدة تماما، ولكن إن أصبحت متسقة إلى حد ما وأكثر إيلاما وأطول، عادة حوالي 30 إلى 70 ثانية لكل منهما، فقد حان الوقت لاستشارة الطبيب. إذا كنت تعتقدين أنك ربما تكونين في حالة مخاض ولكنك غير متأكدة، فاتصلي بالهاتف. يمكن لمزودك أن يشرح لك ما يحدث وأن يتدخل إذا كان هناك أي شيء. لا تشعرين بالحرج أو القلق بشأن الاتصال خارج ساعات العمل. يجب عليك الاتصال بالطبيب في الحالات الآتية: إذا كنت تعانين من أي نزيف أو إفرازات حمراء زاهية ليست بنية أو وردية، إذا انفجر الماء خاصة إذا كان لون السائل أخضر أو بني، فقد تكون هذه علامة على وجود العقي أو البراز الأولي لطفلك، مما قد يكون خطيرا إذا تناوله الطفل أثناء الولادة. إذا كنت تعانين من رؤية مشوشة أو مزدوجة أو صداع شديد أو تورم مفاجئ، يمكن أن تكون هذه أعراض تسمم الحمل التي تتميز بارتفاع ضغط الدم الناجم عن الحمل وتحتاج إلى رعاية طبية. إن الغالبية العظمى من حالات الحمل، وهي حوالي 90%،
تصل إلى الأسبوع 37 من الحمل، وهو المخاض المبكر. عندما يحدث المخاض قبل الأسبوع 37 من الحمل اتصلي بالطبيب. إذا لم تصلي إلى الأسبوع 37 من الحمل وتعانين من أعراض المخاض، تختلف كل ولادة مثل كل حمل. بالنسبة إلى معظم النساء سوف يتتبع المخاض مسارا يمكن التنبؤ به إلى حد ما، حتى مع تقدمهن، أو في بعض الأحيان يكون بوتيرة مختلفة. وفي أغلب الأحيان سوف تساعد انقباضات الأم في إرشادها على طول الطريق وإرسالها إلى المستشفى عندما تبدأ الأمور في أن تصبح حقيقية. هل ستعرفين المخاض عندما تشعرين به؟ هل سوف تخبرك هذه الانقباضات بما تحتاجين إلى معرفته؟ هي احتمالات، نعم، ولكن إذا لم تكوني متأكدة اتصلي بالطبيب، ثم قومي بفحص عنق الرحم حتى تتمكنين من تشغيل ما تشعرين به أو تختبريه بواسطة متخصص. هل لديك شعور داخلي أو يشعر به زوجك إنه المخاض، على الرغم من أن مصادرك وحتى الطبيب أو ممرضة التوليد أو ممرضة الفرز في المستشفى تخبرك أنه من المحتمل ألا يكون كذلك؟ لا يزال يتم فحصها. لست في مرحلة المخاض بعد، ولكن هل أنت متشوقة إلى تحريك الأمور؟ هناك بعض الحيل الطبيعية التي قد تساعد في تحفيز المخاض، والتي يمكنك تجربتها في المنزل بنفسك، بما في ذلك المشي والعلاقة الحميمة والطعام الحار والوخز بالإبر. مع ذلك لا يوجد الكثير من الأبحاث لدعم أي من هذه الأساليب. يجب عليك دائما التحدث مع طبيبك أولا قبل تجربة أي شيء يهدف إلى تسريع مولد طفلك. وبغض النظر عما إذا كنت بالقرب من امتداد المنزل، فإن طفلك سوف يجعل ذلك معروفا عندما يكون مستعدا لمقابلتك. لذلك حاولي الاستمتاع بهذه الأيام والأسابيع الأخيرة بالهدوء قبل أن تكوني أما.